عايزة انتوا بتوع ايه؟ بتوع كوره. ربنا ينجحكم ويخليكم وتاخدوا الدوري. مين اللي ياخد الدوري بقى، الاهلي ولا الزمالك؟ الاهلي والزمالك. اهلي وزمالك. الاهلي والزمالك. بتحب مين يا حاجه؟ بحب الاثنين. بتحب مين بقى من لعيبه الكوره؟ اسمه إيه ده؟ مين؟ اللي اسمه محمد صلاح. اه. ومين تاني؟ ما اعرفش الا هو محمد صلاح. ما فيش غير محمد صلاح؟ اه. طب ادعي له. ربنا يخليه ويطول عمره ويديه ويزيده من نعيمه. نفسك حاجه تقوليها تاني؟ لا، نفسي ان انتوا تبقوا كويسين ومصر تتنصر بس، وربنا يزيح اللي احنا فيه يا رب. يا رب، والدنيا تروق وترجع زي ما كانت. ربنا يديك الصحه يا الله ماما. يخليك. عندك كام سنه طيبه؟ 72 سنة. يعني لسه عيله صغيره. ربنا يديك الصحه يا ماما، ربنا يخليك.